لا، نحب نهرب باش نحسن وضعية دارنا، بيت واحدة عايشين فيها، ملا قداش منظر تو؟ واحد يحشم منها الحق. قداش تو؟ قداش من عائلة انتم؟ سبعة. سبعة من الناس. وين تحب تمشي؟ نحب نمشي لإيطاليا، واحد باش يحسن وضعية داره عاجبك. وين الدار؟ وين؟ هاي الدار، هاي. تغرق، تموت، تتشد، خلي عادة تشديت والعام وانت طالع ومعاها فيسبا مليون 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 يحلك مشروع في تونس. هو الحمد لله تشدينا، يمكن لعل فيها خير، يمكن نموتوا في البحر. Dernièrement مشيت في خيط نتاع الزودياك، بحر، طحت على البحر، ضربت 3 شهور 21 يوم حبس هذوما، خاطر البحر تو قانون جديد. انا وقت طحت على البحر، طحت في الهوارية، خرجنا في الزودياك، معناها risque نتاع موت. يلزمك تسعى باش تجري، باش تخرج، ما تعملش هكاك ما تخرجش. يلزمك وحدك تعيش وحدك، ما تضوي لحد وما تسأل حد. كان ظهرت لك هاكا روحك، وكان ما ظهرتلكش هاكا روحك. على الاقل باش حتى كي تطيح ما يقولوش طاح، وباش كي تطلع ما يقولوش طلع. والله ياك سمعت جوري قطع من هون. صح. ولا جو بيه ما خرجش بحر في بارح، هم المستير خرج سمعت. برشا فلوس. هو 3.5 كيلو صاحبي. الحمد لله يا اخي، واحد ولا اثنين خرجوا من الحومه، بالله كل يوم واحد، كل يوم يخرج. بالنسبة للقنطرة، برشا عباد مسمينا مطار الغلابة، هما غالطين. هذاك مطار هاشليف international، يا ما خرج عباد برج الرجال. عندنا قنطرة عملوا له grillage، بحر عملوا له grillage. ولينا نحكوها بالقنطرة، القنطرة الأولى لا، القنطرة الثانية. يا خويا نحن تسمينا على القنطرة، قال لك القنطرة الأولى لا، كمل القنطرة الثانية. يا خويا كنت تحب تعرف دارنا ولا دار فلان، كمل القنطرة الثانية، القنطرة تاع الحراق تعرف. المطار. السواحل les marins اللي طيح الحراقه في البحر، alors هذيك الممو بتاع الحرق اللي يحرق الكل في تونس طيحوا هي. مختصر الحديث، هذيك اللي حرقتنا في الحرق. خويا صاحبي خويا هردونا في البحر، لعلنا عنا قنطرة حمامهم في جو به وراس صاحبي ربك كبير والله العظيم كي يسكروا البحر. جاء وقت صعيب وما لقيت وين نمشي. جات 3 ايام 4 ايام نبات في الشارع. مشيت قعدت في ال feu rouge نشوف في العباد كيفاش تحرق. وراس امي وراس امي وراس امي وما عنده يعرفش يزيد. 8 مرات على الحرق، 8 مرات، لا مش 8 مرات، انا معاه في 5 مرات، انا نروح ولا يتشد. 8 مرات على الحرق. اللهم صل على النبي. اسهل طريقه واصعب طريقه في نفس الوقت. ناوي على الغربة وناوي على قصدين ربي برا، راه مش حرام، راه ناوي على الغربة مش حرام. الهجرة مسهل فيها الرسول ومبارك فيها زاد. قال لك ما تعجبك في وضعك هنا يا خويا، امورك ماهيش واضحة، قطع على روحك. خديت confiance كبيرة كالعباد هذي اللي تطلع وتهبط، العباد اللي طاحت ودخلت الحبس. شو وليت نعمل؟ وليت شاد feu rouge وال cadre يعني تعجبني. شنيا؟ ثم انواعهم، ثم cadre اوروبا افريقيا متاع دقله، ثم cadre متاع بورقدين تخرج من سليمان، ثم cadre متاع حوايج، ثم كل cadre وفي عندها ال mentalité نتاعها وكل cadre وين خارجه. انا تنقيزاتي في ال cadre، مرة نقزت من ال feu نتاع الشعبية في القمر، نقزت cisaille و طلعت في ال cadre اليمين، ضربتها، قسيت، هزيت، هبطت نلقى كراذن. ما نكذبش عليك، كراذن هي مسكره بالكراذن، طيشت في الكياس اللي طيشت. برشا عباد قالوا لي قبل ما تطلع في ال cadre اغزر لل série نتاع ال cadre. ثم cadre، ثم معناها كي تلقى ال série بيضاء cadre خارجه لالمانيا مكتوب عليها Deutsch، ثم ال série نتاعها تلقاها صفرة مكتوب عليها F معناها فرنسا، وثم بيضة فهمتني، وثم الزرقاء وليت فهمتني، ثم صفرة تخرج للجزائر. هذه مرة غلطت وطلعت فيها وغلطة عمري وشعرة ما حرقت للجزائر ولا ما واحد عساس فيقني. وصلت غاديك تعديت سكانير مرة الأولى، مرة الثانية، مرة الثالثة، والدنيا هانية ما فما شيء. طلع وقفت قدام في ال quai، قدام ال bateau، في ال quai قدام رسمي، حل: اهبط يا فلان اهبط، فقنا بيك اهبط. في بالي بها اللغة انا لابد normal. طلعت ال bateau، ال bateau فرجني معايا فهمت. يجي تليفون، حل تليفونه في ال bateau هيك وعد، سمعوا الحس ظاهر لغة تليفون، حلوا فركسوا، طلعوا لقاو هبطوا. هذايا à part ما تطلع من ال feu، معناها à part ما طلعت من ال feu ويطيحوني في الكياس والشوفور يفيق بينا، يقف قدام المركز ونهبط ونهرب وواحد. و à part ما شدوني انا في وسط البرد 3 ولا 4 مرات، بوشوشة 3 أيام، 50,000 خطية، توصل لي للدار 75. ساعات كي تمشي cadre في الكياس ساعات تعرضها في ال dos d'âne. ثم عباد تلقاهم هنا في حرف la gare. علاش اسهل حرقه في حمونهم في حرف la gare؟ لهنا ثم ورا السكه، كي تقعد انت ورا السكة ال cadre كي تعدى ما يشوفكش. كي تقعد انت لهنا في الكياس ال cadre ال chauffeur وبجنبه ديواني يولي كي يشوفك يولي هذيك ما عادش عم باله يطلعها direct. انت استعمل كي تقعد ورا الواحد ما خليتها ال cadre ما هي طلعت وال chauffeur ça y est تعدى، نقز انت وتجي وراها ال cadre وتشوفها. كان بالخيوط اضربها بالتالي، وكان بالسبت اطلع على السبت من غير ما تضربها من تالي، خاطر حلبولها الضربة من تالي ثم بشر فيها. تضرب من السبت وتطلع فوق ال cadre من فوق، وتبالك تضربها من بحذا الباب ولا تضربها من هنا على الزلف ولا من هنا على الزلف، تضربها ديما بسيرة الراس تهبط في وسط ال cadre. ال cadre الالومنيوم كيف كيف ثم dos d'âne عندك كيفاش تطلع. هاي برشا عباد باش يعملوا الحيلة نتاعهم، يعمل لك يمشي الحداد ولا اي بلاصة وياخذ لك طوله الومنيوم، يعمل لك فيها support من هنا في الوسط وهنا حديده وبال vis ات نتاعها، ويطلعها معاه ويهز ال cisaille نتاعو ويجيبها يسلك هنا في ال feu rouge. تمشي ال cadre تطلع ça y est طلع هو وجوبات، يطلع ويضربها، يضربها على مقياس طولة هدايا اما مش في كبر الطولة هدايا، هو اقصر منها بشوية espace غير 1 سنتيمتر هكا بعيد عليها، باش كي يحط هو الطولة هذيك وكي يدخل للداخل يكبسها بالكدا. شتولي الحكاية الكل؟ يولي من بعد كيف يطلع هو من فوق ال cadre ويشوفها فهمتني، مش باش يلقاها مضروبة، باش يقول مبيسة هذايا. كما كيف ال bateau ما واقف هكا يبدا فيه الحبل. طلعنا من غادي كي سيبنا، هبطنا من غادي على الحبل، هبطنا عاودنا درنا على ال port وعاودنا نقزنا مرة أخرى. نقزت في cadre واقفة على ال quai، طلعت في ال cadre هذيك أنا وزوز أخرين، بتنا فيها الليلة هذيك. ومو غدوة بطوات خارجة يطلعوا الكوادر الكل بجنبها، كان هي ظهرت معناها import ماهيش export داخلة هكا. وزدنا فيها ليلة أخرى، حسيرو عدينا فيها 3 ايام cadre في وسطها وهي في وسط ال port ما خرجتش هكا. و fin de compte ضربناها، قطعنا هي cadre bâche، قطعنا ال bâche وهبطنا وروحنا هكا. خذها قاعدة صحيحة، راني طحت على الدخان، ريتو السيجار راني طحت عليه، هبطت من ال bateau على خاطر السيجار. كما في بالكمش رد بالكم كيف في وسط الكادر، راهو كي يحل كادرة يشم ريحة دخان راهو يعرف ثم عباد في وسط الكادر. كي ما تتكيفوش، كي ما تعملوش حس وتقعدوا calmes و valables وتبداو راقدين، وكان الفص طلع هابط شنو تولي الحكاية؟ يولي هو ما يحس بحد شيء، كي يطلع يفركس ويبربش وكل شيء يعفسش عليك، يعفسلكش على راسك، لا تقولها كلمة لا حد شيء. استحمل ايش نية هي ربع ساعة ما تفركس وما فد هو في حياته ما سايق كل شيء يمشي على روحه. مرة انت سايق سكر هو ال bâche وسكر الكادر وطلع في ال bateau وجوها باهي. وقتها كي تسمع تزميرة البابور كي يخرج، فماش بابور خسارة، كي تسمع تزميرة البابور كي يخرج وقتها تذكر والديك، تذكر داركم. وليتها أول ما توصل كلم أمك، كلم أمك تليفون وتدعي لك دعوة تكمل بها مشوار متاعك في الأوروب. يا خويا خمس خميس على حوام نوم حياتي فيها الحمد لله يا ربي، لا نسرق لا نخطف لا نعمل الزيت، الحمد لله يا ربي. عندي شوية بيرة نشربهم بالخفيف هكايا مع صحيباتي، نروح على روحي لدويرتي ولاباس الحمد لله يا رب، ما نزيدش الزيت. اما يا خويا وضعنا هنا قاعدين تعبين. تونس ماهيش خايف، نكذب عليك ماهيش خايف، الحمد لله يا رب. واحد ما يتبعش ال risque كيما حكيت لك بكريكا، ما يتبعش ال risque. ما يا خويا وقت اللي تواتي راه كيما يحكي لك صاحبي يا خويا، هاو نخدموا يا خويا، هاو نخدموا بالاسواق، هاو نعملوا منا ومنا. مش قصة على حديثه بالعسل اللي انا يا خويا بالبير. اسمعني، هي راي مش بلاد ما عطاوليش، بلاد شبابه ياسر ياسر ياسر، اما تحب الفلوس، تحب العطف. منين العطف خويا؟ باش نخدموا شهارة ما نخلطوش، باش نشمشتو ما نخلطوش، باش تريسكي ما خليني حاجة. احنا الناس زواولة. 8 مرات على الحرب بلد حرقة تونس الخضراء حبيبة. قريت صنعة diplôme pâtisserie وقعدت 5 سنين بطال وما لقيتش خدمة في البلاد. فهمتني خويا، نحكي معاك عندي diplôme maintenance industrielle. ال société اللي نمشي لها نقول له خويا كذا كذا نحب نخدم، يقول لي نحبوا على l'expérience. نمشي نجيبها لك انا من الحيط، نجيبها l'expérience. خدمني انت حتى اعطيني شطر شهرية نتاع stagiaire، خلصني نتاع stagiaire مصروفي، ومن بعد normal احكم علي. كان ما يخدمش، انا عندي تبسوفه فلوس برا، نخدم طرف خضرة، طرف كذا، طرف كذا. عملت طرف دلاع، جات البلدية قالت له شيل ولد عمي من هنا، ايش تعمل؟ انا بلديه صنعني بيه، قاعد بربي بحلاله وحرامه، قاعد نخدم مع روحي، ندبر في طرف دلاع قاعد نخدم بيه. قالت له ليه بابا تنصب في منطقة بلديه؟ باهي تعال نمشي للسوق. خدمنا سوق خميس، خدمنا سوق السبت، عندنا خميس وسبت، عندنا جمعه بير بي transport ومنه ومنه في قلب بعضه، حاسين طالع على انسان خاص. عاد ننصب انا في حومتي يا رسول الله ما نخدمش. شطر النقل ماشي حنا كما قال صاحبي.